اهلا بيكم في الافكار دي. يا ترى ايه اللي بنعمله يخلي البحر يضحك؟ المصيف، السياحة الشاطئية بتدخل لمصر في السنة أكتر من 7 مليار دولار. طب إيه تاني؟ بنصطاد؟ مياس، مكرونة، مرجان، سمك، شيل. طبقا لدكتور منصور مدبولي، دكتور في جامعة فيينا البيطرية، مصر أنتجت أكتر من 1.5 مليون طن سمك ومأكولات بحرية في 2018. ده بيخليها تاسع أكبر منتج للأسماك في العالم بقيمة حوالي 2.74 مليار دولار في السنة. بنعمل إيه تاني يخلي البحر يضحك؟ ملح. إنتاج مصر من الملح حوالي 5 مليون طن في السنة. طب ايه تاني ممكن نعمله في البحر؟ الكالتشرينج اللي هو الاستزراع، بس مش بس في السمك، في حاجات كتير تانية. المفروض نركز على المنتجات اللي عليها طلب كبير وموجودة في اسواق كبيرة زي الصين والهند وامريكا واوروبا وهكذا. مثلا انواع معينة من القشريات زي الجمبري، وفي برضو المحار، وفي انواع معينة منه مشهورة جدا ليها سوق ضخم زي بلح البحر والانواع المنتجة للقالق وغيره وغيره وغيره. تاني حاجة ممكن نعملها من البحر ان احنا نطلع منه كهرباء. بحسبه بسيطه بارقام النهارده، نص ساحل البحر الابيض المتوسط الموجود في مصر ممكن يطلع كهرباء انتاجها يعادل انتاج مصر من البترول كامل كل سنه. تالت حاجه ممكن نعملها، ودي مش ناس كتير بتسمع عنها، ان احنا نزرع بميه البحر. طب نزرع ايه؟ معظم النباتات ما بتستحملش الميه المالحه، بس ممكن نزرع ايه؟ في حاجه اسمها ساليكورنيا. الساليكورنيا دي نبات بتطلع لوحدها على سواحل البحار والمحيطات، وليها استخدامات طبيه كتير جدا، وبتتاكل وتتحط في السلطات الفخمه وفي فنادق قليل ان انت تلاقيها، فبتبقى غاليه ومفيده جدا. غير ده وده، الصينيين طوروا انواع معينه من الرز ينفع ينتجوها في ميه ملوحتها عاليه، طبعا مش بميه البحر صرف، بمزيج من ميه البحر وميه حلوه، او معالجه معينه للميه المالحه دي قبل ما نستخدمها. ده غير انواع من الشعير ونخل البلح والبطاطس المعدله جينيا. في ناس في هولندا عملوا كده فعلا وانتجوا البطاطس دي ميه البحر صرف. وفي برضو السبانخ النيوزيلنديه وزيتون وكريز وتوت وانواع من خشب الارو ممكن تتعمل. لكن ده طبعا مش معناه ان كل النباتات ينفع تتروي بميه البحر او الميه المالحه. ده غير الانتاجيه للفدان الواحد هتقل بشكل كبير جدا عن الطبيعي. في اوقات هنحتاج نحلي ميه البحر، بس اللي اهم من تحليه ميه البحر هو ازاي ان احنا نستخدم ميه النيل بشكل كويس. الزراعه في مصر بتستهلك حوالي 85% من ميه مصر، وده ليه؟ لان احنا في زراعتنا بنعتمد بشكل اساسي على الري بالغمر، اللي هي الطريقه بتاعت الفراعنه بتاعت زمان. صحيح في مزارع بتستخدم الري بالرش او بالتنقيط، التنقيط ده على فكره اختراع اسرائيل، لكن نسب الري بالطرق الحديثه ما زالت قليله جدا مقارنه بالطرق القديمه. حصه مصر من ميه النيل حوالي 55.5 مليار متر مكعب في السنه. الميه وهي ماشيه في السكه بتتبخر، وفي جزء بيتصرف في التربه، ده غير ورد النيل اللي بيشرب كميه مش قليله. وفي الاخر بقى حصه مصر بيضيع منها حوالي تلتها في الكلام ده كله، اللي هو حوالي 19.5 مليار متر مكعب في السنه. برضو مصر بتعمل حاجه اسمها ريسايكلينج او اعاده تدوير للميه. يعني مثلا بياخدوا الميه اللي طالعه من الصرف ويعملوها معالجه، ينظفوها يعني بطرق كيميائيه وفيزيائيه، بحيث ان احنا ينفع بعد كده نستخدمها تاني في الزراعه. ودي بتتعمل في دول كتير جدا في العالم، ووصلنا لغايه دلوقتي حوالي 7.6% من اجمالي الميه بتاعتنا تدوير. وبالنسبه لدول تانية زي اسرائيل وصلت ل 86%، ده اعلى رقم في العالم، فرق بكتير جدا عن اقرب حد ليها تاني اللي هو اسبانيا، اللي هي بتدور حوالي مثلا 10% بالميه. واحنا بقى بنحافظ على ميه النيل، نقدر كمان نحلي ميه البحر. وفي طرق كتير معروفه لتحليه ميه البحر، اشهرها واقدمها هي الطريقه بتاعه التقطير. نغلي الميه تتبخر تتكثف تنزل تبقى ميه من غير ملح. دي الطريقه القديمه ودي بتستهلك طاقه كبيره جدا لكل متر مكعب. بالنسبه بقى للطرق الجديده، في حاجه اسمها الريفرس اوسموسيس او الاسموزيه العكسيه. الاسموزيه العكسيه دي ببساطه ان انت عندك الميه المالحه نعديها على حاجه شبه فلتر، بتزق الميه دي بضغط عالي عشان تعدي من الفلتر ده، فالميه بتعدي وتسيب الملح وهكذا. بس الطريقه دي بتستخدم كميه كهرباء كبيره، يعني حوالي 3.5 كيلو وات ساعه لكل متر مكعب. مصر اوريدي ابتدت تحلي ميه البحر بالريفرس اوسموسيس، وفي خطه مصر ان لغايه 2035 يبقى عندنا 2.7 مليون متر مكعب في اليوم انتاج من محطات تحليه ميه البحر بالريفرس اوسموسيس. وده رقم يكفي 14 مليون مصري اكل وشرب واستهلاك محلي، ويكفي حوالي 28 مليون الماني، وده عشان احنا بنستهلك ده في الالمان في الاستهلاك المحلي. مش عارف عشان ايه بصراحه. وده طه ناوي انا جاهز. جاهز. افتح الفول. 1 2 3. طب ايه تاني ممكن يتعمل عشان نعظم الاستفاده من ميه البحر؟
اعمل الصح. اول حاجه لازم نعملها ان احنا نظبط حال الميه اللي حيلتنا قبل ما نستخدمها، باننا اول حاجه مثلا نقلل البخر اللي بيحصل ده. في طرق كتير جدا، ابسطها ان احنا نحط الواح طاقه شمسيه على وش الميه. اول حاجه هتطلع لي كهرباء وهتقلل لي كميه التبخر. ممكن نشيل ورد النيل، نبطن الترع عشان الميه ما تتسربش فنحافظ عليها وهي ماشيه. نستخدم اساليب الزراعه والري الحديث ونطور اساليب جديده احسن منها اسرع ما يمكن، ما ينفعش نستنى. تاني حاجه ممكن نعملها ان احنا نحلي ميه البحر بالريفرس اوسموزس او بطريقه جديده اسمها فورورد اوسموزس. الفورورد اوسموزس شبه الريفرس اوسموزس، بس الاختلاف ان انا مش محتاج كميه الطاقه الضخمه عشان يبقى في ضغط عالي ازق بيه الميه، او الاثنين مع بعض ان انا اعمل سيستم يبقى هايبر او هجيني يعني ما بين الاثنين، ان انا استخدم دي في جزء من الدايره وفي جزء تاني استخدم النظام الجديد. فده هيقلل كميه الطاقه بشكل كبير جدا، حوالي تلت الطاقه اللي انا محتاجها في التكنولوجيا الموجوده النهارده هتبقى كفايه جدا في المستقبل ان شاء الله. عشان كده بقول ان احنا لازم نطور اساليب جديده، نطور طرق استغلال طاقه المد والجذب وطاقه الامواج اللي موجوده في البحر. كمان لازم نتابع اللي وصل ليه العلم في الزراعه والري بشكل عام. يعني مثلا في جهاز انا ما اعرفش هو مشهور ولا لا بين المزارعين، الجهاز ده بيمغنط الميه، بيبقى فيه مغناطيس على شكل ماسوره والميه بتعدي فيه، فالميه اللي بتبقى فيها املاح زياده شويه بتبقى مضره للزرع، لما تعدي تكسر الاملاح وتكسر جزيئات الميه لاجزاء اصغر كمان، هيبقى امتصاص النبات للميه اسهل، والنبات بيعرف يفرز، فيقدر ان هو يفصل ما بين الاملاح اللي هو محتاجها والاملاح اللي مش محتاجها، فما يضرش نفسه والنبات يقدر يعيش بميه مالحه اكتر من الطبيعي. ممكن نستخدم طرق ري الهجينه، يعني مثلا ممكن نجيب ميه مالحه على ميه حلوه بنسب معينه لكل نبات معين، ومع استخدام مثلا جهاز المغناطه ممكن نوفر ميه حلوه كتير جدا. في حل كمان، يعني احنا لو عندنا تربه مش هينفع ان احنا نزرع فيها، في طرق جديده للزراعه اسمها الهيدروبونيك اجريكلتشر او بمعنى اصح الزراعه المائيه. يعني مفيش تربه اصلا، ما بيستخدمش تربه، هو بيحط الزرع في الميه على طول بس. الدولة كمان ترعى وتشجع البحث والتطوير في المجالات المتعلقة بالمواضيع دي، وتحفز المشاريع وتعمل لها تسهيلات اللي بتستخدم أساليب الزراعة الحديثة والري الهجين وتحلية مية البحر، ويبقى في نظام متكامل للتواصل ما بين أصحاب المشاريع دي ومراكز الأبحاث والمعامل بدون اي بيروقراطيه. ودي نقطه مهمه جدا على فكره. وبرده اللي في ناس كتير ممكن ما تكونش عارفاه ان في مشاريع اتوقفت قبل ما زي المشروع اللي كانت هتعمله شركه اسمها نيو نايل كو، هي مش شركه مصريه خالص، هي شركه استثماريه اجنبيه. المشروع بتاعها اتوقف لاجل غير مسمى سنه 2011. المشروع ده كان هيزرع اكتر من 50,000 فدان 100% بميه البحر، كان هيزرع نباتات زيتيه لانتاج الوقود الحيوي اللي بيستخدم حاليا ممكن مثلا في الطائرات، وعليه طلب كبير جدا لانه له اعتبارات بيئيه، وده بيفرق في شكل الشركه في اوروبا، لانهم هيحطوا ضرائب على ثاني اكسيد الكربون، على انبعاثات ثاني اكسيد الكربون اللي جايه من الوقود الاحفوري. فمش بس الاسباب مظهريه ان الشركه عايزه تعمل دعايه لنفسها بانها بتستخدم وقود حيوي، لا ده مهم جدا. فاول حاجه كانت هتعملها انتاج نباتات فيها زيوت تعمل وقود حيوي، كانت هتعمل مانجا وسمك وجمبري وخيار البحر وملح وغيره وغيره وغيره، كل ده 100% ميه البحر. المشروع ده كان هيوفر اكتر من 6500 فرصه عمل مباشره، ده غير عشرات الالاف من الفرص الغير مباشره. تكلفته كانت حوالي 550 مليون دولار. المشروع ليه ما رجعش تاني انا ما اعرفش، بس اتمنى ان البلد ترجع المشاريع اللي زي كده، او على الاقل تعملها هي، خصوصا ان المشروع ده كان هيكسب كتير جدا جدا جدا، والا المستثمر الاجنبي ما كانش هيفكر يجي يعمله. اخر حاجه عايز اقولها لكم ان اسرائيل عملت ثوره في تطوير اساليب الزراعه والري والهندسه الوراثيه، وخرباها براءات اختراعات، وبعد ما كانت عطشانه ومش لاقيه ميه ويعملوا اعلانات ان كل الدنيا بتشقق حواليهم والست نفسها اللي في الاعلام بتشقق، بعد كده بقى هم دلوقتي بيصدروا ميه للاردن وبيغلوها عليهم كل شويه. اسرائيل بتزرع نص الانتاج العالمي لزيت الجوجوبا. الجوجوبا دي يعني باختصار هو نبات صحراوي فيه زيت معين، الزيت ده مفيد جدا للبشره والشعر، بيستخدم في المستحضرات التجميليه بشكل كبير جدا، وهم بيعملوا نص انتاج العالم منه لوحدهم في الدوله الصغيره قوي في الصحراء. انا عايز اقول لكم كمان ان اسرائيل زرعت سمك في الصحراء، مش كده وبس، ده حتى الشعب المرجانيه عملت لها مزارع متخصصه فيها. الشعب المرجانيه بتستخدم في حاجات طبيه برضه، يعني مثلا في حاجات ليها علاقه بالسنان وحاجات زي كده. ودوله زي كده بحجم صغير بناس قليلين قدرت تعمل الكلام ده، فما بالك احنا نقدر نعمل ايه؟ اكيد نقدر نعمل اكتر بكتير، اكتر بكتير جدا. بس نبدا، المستقبل مفتوح ومليان بالافكار، بس الافكار دي ملهاش اي لازمه من غير ما تطبق على الارض. اتمنى اكون اديتكم صوره واضحه وقريبه للواقع وتصور للمستقبل ممكن يكون ازاي ونقدر نعمل ايه. لو عندك فكره قولها، لو عندك فكره قوليها، ما تخافوش، قول الافكار. الافكار بتغير وبتخلق اراده، وان شاء الله نقدر نبقى احسن. اكتبوا لي ارائكم وافكاركم في الكومنتات، ولو عجبك الفيديو ارزع اجمد لايك، لو شايف الكلام هيفرق ابعت الحلقه لكل اللي تعرفه عشان الفرق يبقى كبير، وسبسكرايب عشان تبقى اول واحد يعرف الافكار في الحلقات الجايه ان شاء الله. اشوفكم على خير، سلام.